موقع شط نقا، صحيح. بترول قبل شط نقا بناتهم حز منه وحز من الحز هذاك، فهمت؟ طعش بنو فيه، مش بنو فيه، طاع شنو عملوا له مغطاة، فهمتها؟ مغطاة بين نقا قبل نجيبوا فيه على الكريته الملح. البترول. الملح هو البترول، البترول البلاصة فيها الملح هي فيها البترول، اما شنو هم مغطينها بالملح باش ما تفيقش بيه الدولة، باش ما تفيقش بيه المواطنين. اما كان فقت انت بالملح تمشي تجيب الملح، تمشي تجيب الملح، تتعكس تفطر بفطورك بالملح، تنبعد تلقى البترول تحت الملح، تشبيك ça va في مخك، تشبيك ça va في مخك، الملح تحت البترول، فمش حاجة حشيش تحت كي تمشي انت الغابة تحش شكاره حشيش، تحش شكاره فيش تحط، اعطيني الحشيش فيش تحطه بعد ما تحش في شكاره ولا؟ هاي. المحشه كيفاش تصنعها انت؟ يصنعها الحداد ولا تصنعها انت؟ صنعها الحداد. وانت اللي عليك الفكرة والحداد عليه المصنع ولا؟ هاي. وشكون يعطي الفلو؟ يعني انت ولا؟ هاي. وانت تشراها زعما هل يا ترى يحبس الحداد من المصنوع من المصنع؟ البترول وين؟ البترول هاي. في نقا، مش في نقا، راه في شط نقا، في شط نقا. وما الكان لكن هي راهو لازمها تركيز ولازمها برمجة كبيرة، ولازمنا نمشي نجيبوا انا وياك ولا احنا الجمهور نجيبوا راحة الطرف قبل ما يسبقونا نجاد لاله فاطمة.